شو اخبارك؟ والله الحمد لله، مشتاقة لك. شلونك انت ابني؟ طمني عنك. الله يخلي لي اياكي، والله الحمد لله تمام. شو اخباركم؟ ان شاء الله كله تمام. والله يا قلبي لا تسألنا عنك، ان شاء الله انت مرتاح. طمني عنك روحي. روحي الله يخلي لي اياكي، والله كله كله تمام. والله انا عندي ما في شيء يعني ابدا، الحمد لله. هيك بتعرفي شغل وبيت وهيك شيء. الله يرضى عليك، إلهي ربي يفرج همك يا ابني، يوقف وشك ولادي الحلال. الله يخلي لي اياكي يا امي. ايش في ما في؟ انت قاعدة مع بابا هلا؟ ايه حبيبي، بدك تحكي مع بابا؟ لا لا عمري، بدي احكي معك بموضوع، بس بدي تدخلي شوي لجوا، يعني بدي احكي معك بس بيني وبينك. خير ان شاء الله. لا لا ما في شيء حبيبي، ما لا ما في شيء ما في شيء، بس هيك يعني بدي احكي معك، بدي اخذ رايك بشغله. ايه يلا ماما يلا يلا. يلا. هو احلى شيء تحط mute وتحكي براحتك. ايه روحي. ماما هلا بدي اسالك سؤال. اسأل. هلا انت مو بدك تفرحي فيني وتجوزيني وهالشي هاد، يعني مو بتنبسطي لي اذا صار هالشي؟ ان شاء الله ربي الله يطعمني، الهي الله يطعمني هاليوم. الله يخلي لي اياكي، لا ان شاء الله الله بيطعمك عن قريب. هلا في شغله. ان شاء الله. إيه. ايه ماما. روحي هلا انا الموضوع بصراحة شبه مخلصة، ودقيت اعطيكي خبر. هلا في بنت المانية انا يعني صار لي معها فترة طويلة، وصلنا شي 8 شهور 9 شهور سوا، وبحبها كثير وهي بتحبني وناويين يعني ان شاء الله انه نتجوز. بس قلت يعني لازم اخذ رايك يعني، او اقول لك يعني. شو ماما؟ شو حبيبي؟ بقول امي انه في بنت المانية انه حابة صار لي فترة، صار لي شي 8 شهور، فقلت اخذ رايك اول ان شاء شيء. الله يبلاك في معك خلاص، ما تكمل ولا كلمة. بتحب حبك فرصة ان شاء الله. وجاي عم تسألني وعم تسألني شغل مرضيين. الله ينتقم منك. لا روحي، البنت كثير كويسة. الله يلعن الساعة اللي حطيتك فيها بألمانيا، غاب ولا كلمة ما بدي اسمع حسك. عمل لي ضربك ضرب ان شاء الله. هذا اللي عم تستناه منك؟ لو عم تعمل خير وبتخبرني كمان، يعني شي حلو، ليش خبرتني؟ لك يا امي دقيقة بس، بس دقيقة شوي بس. انت شو عندك اعتراض؟ البنت شقرة وحلوة وعيونها زرق، والله حلوة كثير كثير حلوة البنت. اسكت ولا كلمة، الله يغضب عليك، اغضب عليك هلا. لا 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 خلص. يضربك ان شاء الله، العمل يضربك. حيوان ما بتفهم. طب انت على ايش اعتراضك؟ طب انت على ايش اعتراضك؟ كله صار يرجف. قال لك بنات سوريات يعني؟ اعمل لي ضربك على المانية، لا فيك حس ولا فيك نخوة. شوف على هالترباية بس. راح عملي فيك. انا جوزي ولا؟ دقيقة دقيقة يا امي، يا امي، الو. يا امي يا امي هيا شوي، الشغلة مزح، كله مزح، ما في شيء، ولا بنت المانية الله وكيلك ما في شيء. عم بتفزلك عليكي بس. ايه روحي والله كانت هي هي المزحة بس، وهي الله يخلي لي اياكي الهي، وحبيت اسمع هالصوت الحلو وامسي عليكي. ان شاء الله الله بيخلي لي اياكي انت وبابا. الله يسامحك عن هالمساء، الله يسامحك. يلا ما تعيشي وتاكلي. انا بعرف تربايتي، انا بعرف تربايتي. ايه دخيل تربايتك انا، ان شاء الله بتقبريني انت ونانتي. خليني اياك روحي، الله يرضى عليك الهي، الله يرضى عليك. الله يخليك. اليوم اللي افتح فيك فيه بس عن طريقي. ان شاء الله. عن طريقي. ان شاء الله ان شاء الله، الله يخلي لي اياكي. يلا سلام روحي.